السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أدعو الله لي ولكم بالتوفيق والعون والمدد والثبات ثم القبول. موضوعنا عنوانه كما طلب مني هو السعادة في الدنيا والآخرة. ما هي السعادة؟ ما أسبابها؟ كيف نحصل عليها؟ كيف نصبح سعداء نحن ومن نحب في هذه الحياة الدنيا؟ السعادة إذا أردنا بهذا المصطلح الذي يفهمه كل الناس بكل اللغات، كل الأجناس، كل الأماكن، كل الأزمنة، هي ما يوافق النفس، ما ترتاح إليه النفس، ما تحب النفس، وأن تبعد هذه النفس عن نفسها كل ضرر، كل مكروه، كل شيء لا يوافق النفس. الذي يوافق النفس ترتاح له النفس، ترضى عنه النفس، يبقى ده هو مطلب البشر جميعا. ما من أحد في البشر إلا وله مطلب أن يحيا في هذه الدنيا في قناعة، في رضا، في راحة، في اطمئنان، بلا خوف، بلا حزن، بلا قلق، بلا مرض. هذه مطالب البشر، هذا مطلب كل إنسان مؤمن أو كافر، رجل أو امرأة، صغير أو كبير. هذا هو المطلب العام، هذا هو ما يصطلح عليه بالسعادة. وربنا عز وجل ذكر في كتابه أسماء لهذه المطالب، منها الحياة الطيبة. الحياة، حياة الدنيا تكون حياة طيبة. وأخبرنا بسببين لا ثالث لهما تستجلب بهما هذه الاحتياجات النفسية، الاحتياجات البشرية. قال ربنا عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. في الدنيا حياة طيبة، وفي الآخرة أجر عظيم بأحسن الأعمال. فربنا عز وجل ذكر الارتباط بين الحياة الطيبة في الدنيا وسعادة في الآخرة، بين ما مطالب البشر جميعا في الدنيا ومطالب المؤمنين في الآخرة. وجعل سببين: الإيمان والعمل الصالح. من عمل عمل، السعادة لا تستجلب إلا بعمل. وأي عمل؟ عمل صالح. ما هو العمل الصالح؟ تنفيذ أوامر الله، الطاعات لله، وألا نفعلها ولا نطلب إلا أن تكون لله، لا مطلب لنا إلا لله، موافقة لمراد الله وشرعه، وخالصة لا نرجو من ورائها إلا الله. ده اسمه عمل صالح. ولا يكون العمل الصالح إلا إذا كان بناء على إيمان في القلب، تؤمن بالله مدبر الأمر بيده ملكوت كل شيء،
إليه يرجع الأمر كله، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. لازم نؤمن بالله أنه هو الخالق الرازق. هل من خالق غير الله يرزقكم؟ أإله مع الله؟ إله واحد هو الخالق، هو الرازق، هو المحيي، هو المميت، هو الله سبحانه وتعالى. الإيمان بالله تصديق الله فيما أخبر اسمه إيمان، تصديق إيمان. أن تؤمن بالله وتؤمن بما أخبر الله، ولا ينبئك مثل خبير. أأنتم أعلم أم الله؟ الله الرازق، هو المحيي، هو المميت، بيده مقاليد كل شيء. فأنت تؤمن بالله. هذا الكون يملك إله خالق له ملك السماوات والأرض، إله عظيم مالك الوجود، إله يرزق أهل الأرض وكل الخلق، عنده خزائن الأرض مودعها في الأرض يسبب لها أسبابها، وعنده خزائن في السماء. خزائن الأرض يعطيها للمؤمن ولكافر، كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. أما خزائن السماء وأرزاق السماء لا تعطى إلا لمؤمن، ويعطى كل مؤمن بخزائن وتصديق. يقول ربنا ولله له وحده خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. عنده خزائن، حد شايفها في السماء؟ حد يعرف البركة؟ شأن من شؤون الله، تيسير الأمور، راحة البال، القناعة، الرضا، حلاوة الإيمان. القلوب أوعية الله في أرض، حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. القلوب أوعية الله في أرض. الأجساد، الأبدان يعرفها أطباء الدنيا ويعالجوها ويصححوها ويغذوها. أما القلب خاصية من خصائص الله. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم القلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. القلوب خزائن الله في أرضه، ونحن لا نشعر بالراحة ولا الاطمئنان ولا الأمن إلا بالقلب. هل ندرك الراحة والسعادة بأظافرنا، بأرجلنا، ببطوننا؟ لا، بالقلب اللي في الصدور. إنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. أين هي؟ ليست بتاعت الأطباء، ده شأن يشون. أين الروح؟ أين النفس؟ شأن غيبي أودعه الله فينا. هذا القلب مدار السعادة والشقاء فيه. تضيق الصدور وتنشرح الصدور، تتسع. ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. بيروح انتحروا، مش طايقين نفسهم. إذن ده بالقلب. هذا القلب لا يملكه حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يقول يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلبي إلى طاعتك. فأمر القلب خاصية من خصائص الله، يسكب فيه بما شاء لمن شاء: الرضا، الصبر، القناعة، حلاوة الإيمان. أمر لا يزاق باللسان ولا بالحس. شيء آخر يزاق بشيء آخر لا نعرفه من عطاء الله. 3 من كن فيه
وجد بهن بدول بس حلاوة الإيمان. من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا يبقى يذوق حلاوة الحياة الحلوة. طعم الحلاوة اللي لا يذوقها الملوك ولا يستطيعون بكل سلطانهم وأموالهم وجاههم، لا يستطيعون أن يستجلبوا من خزائن السماء، يستخرجوا من كنوز الأرض التي أودعها الله للمؤمنين والكافرين، لا تساوي شيء. لكن المؤمن بطاعته لله، بيقينه لله، برضاه عن الله، رضاه عن الإسلام، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. كيف لا نرضى بالإسلام دين الله اللي رضاه لنا؟ إن الدين عند الله الإسلام، جعل دين الله هو دينك. شوف العزة اللي انت فيه، شوف الرفعة اللي رفعك بها ربنا. مسلم وحياتك على الإسلام، متصل بالله عز وجل، يسكب الله في قلبك ما شاء، تجد نفسك مرتاح مطمئن. أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ألا إن أولياء الله اللي يتولاهم الله، خلاص انت بقيت عبد لله، تابع لله، تنسب لله، عباد الرحمن. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. الإيمان بالله هو مدار السعادة عليه، مدار راحة البال. أصلح باله وأدخلهم الجنة، عرفها له. صلاح البال يستطيع ملك من ملوك الأرض بأموال الدنيا إن هو يبقى باله مرتاح؟ لا يشترى بالمال. نحن نخطئ في أسباب السعادة كأننا لا نصدق ربنا الذي قال أن أسباب السعادة الإيمان والعمل الصالح. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، إيه اللي يحدث؟ إيه النتيجة؟ فلا نحيي بأداة تأكيد مؤكدة، ربنا بيؤكد عشان نطمئن احنا زيادة ولكي يطمئن قلبه. فلا نحيينه حياة، مش حياة بس، طيبة، سعادة الدنيا هذه. ولا نجزينهم إن شاء الله في القبر وبعد القبر في القيامة، ولا نجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من العمل الصالح، إنما توفون أجوركم يوم القيامة. سعادة. فأما الذين سعدوا ففي رحمة الله هم فيها خالدون. رحمة الله الرحيم، رحمة الله صفة لا نهاية لها، اللي تسع، ورحمتي وسعت كل شيء، يجعلنا ندخل إلى الأبد في رحمته. سعادة دائمة مطلقة. لو احنا صدقنا الله، آمنا بالله، وأن أمر قلبي وقلب غيرك بيد الله، أمرك بيد غيرك بيد ربك، أنت عبد. الله يقول لنبينا صلى الله عليه وسلم: ليس لك من الأمر شيء. يقول عن نفسه عشان نؤمن: وإليه يرجع الأمر كله. فاعبد، انت عليك الطاعة بس، فاعبد، العبادة الطاعة، وتوكل عليه. خلاص يتولاك ربك، يتولى الصالحين. خلاص بقيت عباده، لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عكس الطاعة المعصية، عكس الإيمان الكفر. يقول ربنا عز وجل: اللي خطته في الحياة غير خطة رسول الله، غير خطة الإيمان والعمل الصالح، الاستجابة لا يستجيب لله وللرسول إذا دعاكم، دعين
لما يحييكم للحياة الطيبة اللي قال عليها حياة القلوب. استجيبوا لله والرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا لما كنتوا تستجيبوا أن الله يحول بين المرء وقلبه. إمتى؟ القلب بين أصبعين وأصابع الرحمن شأن من شؤون الله، يعطيهم الدنيا ويحرمهم الراحة فيها. صدقوني صدقوا الله، صدقوا الله وصدقوني. ويحرمهم، يعطيهم المال والولد زينة الحياة الدنيا ويشقيهم بهم. الإيمان والعمل الصالح سبب السعادة، الشقاء هيكون في المال والولد. يقول ربنا إياك أن تنخدع وأنت مؤمن بما تراه وتسمعه، بما تحسه بحواسك في هذه الحياة الدنيا. وصدق الله يقول فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. حضر لجهنم، خسر الدنيا والآخرة وذلك هو الخسران المبين. لم يتمتع بالدنيا وهو يملكها، كانت أدوات تعذيب. صدقوا الله، لا تصدقوا أعينكم. آمنوا بالله، آمنوا بالله. إياك أن تنخدع بما ترى، يعذبون ينتحرون. إياك أن تنخدع أنهم في راحة. ألا تصدق الله عز وجل عندما يخبرنا ويقول عكس هذا؟ فمن أعرض عن ذكري، الذكر الحكيم القرآن الكريم دين الإسلام، فمن أعرض اللي ما مشاش عليه وسابه، فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها تركتها فكذلك اليوم تنسى تترك في النار. إنها لا تعمل أبصار كانوا مفتحين ولكن تعمل قلوب، لأن اندفعوا بعقولهم وأبصارهم وأسماعهم، غفلوا عن خلقهم وعن مهمتهم في الخلق. يقول ربنا عنهم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لماذا؟ لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام زي البقرة، أولئك كالأنعام بل هم أضل. مين اللي بيقول؟ ربنا. كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ليه؟ ما اهتموش بالقلب ولا بالروح ولا بالإيمان. هم اهتموا بإيه؟ بالأجساد. يتمتعون ربنا ما أنكرش المتاع القليل، قال يتمتعون. انتوا شايفينهم يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. متى نصدق الله يا إخوان؟ لماذا نخطئ الطريق وقد دلنا ربنا عليه؟ أسباب السعادة يخبرنا بها، لا نصدقه، نصدق عيوننا، ننخدع، نغتر، الشيطان يغرنا. فلا تغرنكم الحياة الدنيا، الغرور في اللغة الخداع والوهم. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن وعد الله حق. الجنة حق، الجزاء حق. إذن هنا سعادة في الدنيا وفي الآخرة، حياة طيبة وجزاء عظيم في الآخرة. هنا خسران مبين وهنا فوز عظيم. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور الخداع والوهم. السعادة إذن من داخلنا وليست من خارجنا.
بلغتنا المصرية السعادة من جواه مش من براه. السعادة من داخل ليست بأسباب الخارج، لا بالقصور ولا بالأموال ولا بالمناصب ولا بالصحة ولا بالجمال. السعادة عطاء يعطيه الله لكل مؤمن، راحة البال، اطمئنان النفس، انشراح الصدر، البركة والتيسير في الحياة. أمور لا يستطيعها الملوك، يعذبون يقهرون، القهار قاهرهم، يستجلبون ويتعبون من أجل الدنيا فإذا هي تعذبهم، ثم يجمعونها تؤخذ منهم. وأنذرهم يوم الحسرة. إيانا أن نكون في هذا الشأن، وأن إنذار على يد جبريل عليه السلام ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم من رب العالمين. اسمع هذا الإنذار: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر خلص، الدنيا انتهت وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. بيديهم الدنيا: إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون للحساب. الوارث واحد هو الله. نحن نملك، ملكنا ليس هنا، ملكنا هناك، ملك ده في الجنة. إياك أن تستمع إلى نفسك وشيطانها يحرضها على الملك والتكاثر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، حتى الموت ما يجي. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. تسأل عن حياتك كلها. أنت في هذه الحياة الدنيا لك أن تختار، وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن. مؤمنون والحمد لله، مصدقون يا رب العالمين. إذن السعادة مدارها على الإيمان وتصديق الله الرحمن. السعادة في اتباع سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم أسعد قلب في الوجود. السعادة في طاعة الله والإيمان بالله. سعادته وسعادة غيره. إن كنت رجل عاقل كيس فطن تريد أن تسعد نفسك وأهلك، إن كنت من المؤمنين اسمع لرب العالمين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. هذه النار اللي أعدت للكافرين يحذر المؤمنين منها. نار الله الموقدة. انقذ نفسك قبل الموت، انقذ أهلك قبل الموت، نجيهم من النار، ادخلهم الجنة بسلام. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة، سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. الجنة معدة، السعادة الأبدية معدة، نعيم مقيم عند رب العالمين. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. السعادة سهلة وميسرة ومعروضة من مالك الملك، من رب العالمين. معروض علينا، معروض علينا أن نكون سعداء في الدنيا والآخرة، أن يتولانا الله ويتولى أولادنا من بعدنا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله. فليتقوا الله، مش يجمعوا ثروات لهم هتخليهم يعيشوا في بؤس. التقوى يتولاهم الله وكان أبوهما صالحا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. أدي أسباب حماية الأولاد، أدي أسباب مستقبل تعليم الأولاد. تخطئ
في رؤيتك لسعادة أبنائك وسعادة أخطئ بعد أن أبصرك الله. قل هذه سبيلي أدعو الله على بصيرة أنا ومن تبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن أردت أن تسعد أهلك وأولادك فتجمع لهم المال وتجعلهم في أعلى الدرجات في الدنيا دون أن يكون ذلك لله، ودون أن تعمل لهم مستقبل من بعد الموت. كلنا نخطئ ونجعل مستقبلنا ومستقبل أولادنا الحياة الدنيا. بعمل لأولادي مستقبل، بعمل لهم مبلغ من المال، بوظفهم، بطمئن عليهم قبل أن أموت. هذا جيد، هذا مطلوب، لكن المطلوب الأصلي غفلت عنه. هل حققت لهم مستقبل بعد القبر؟ أردت أن يسعدوا في المسكن والمشرب والمأكل 100 سنة، جزاك الله خيرا، لكن غفلت عن العصور والدهور اللي هيعيشوا فيها في القبر وبعد القبر في الآخرة حياة أخرى. أعددت لهم هذا المستقبل؟ انشغلت بهذا الأمر؟ حرصت على هذا الأمر؟ القبر المروضة مراد الجنة والمحفرة من حفر النار. مش مشغول أنت لو ابنك هياخدوه في السجن تبقى حريص جدا انك عايز تنقذه وتلحق بعد مشكله، وحتى لو راح السجن هياكل ويشرب ويحيى. لكن انت ابنك ما انتش ناعي هم انه هيروح القبر، سجن القبر، عذاب القبر، ضيق القبر، وحش القبر، مش تنقذه، مش تعمل، مش تدور على مصلحته، مش انت وليه ومسؤول، مش انت بتحب ضناك وابنك. المستقبل يبقى الحقيقي، السعادة الحقيقية لأبنائك تبدأ من القبر. من أجل ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: صدقوا رسول الله، العاقل المؤمن الكيس من دان نفسه، رتب حياته وعمل لما بعد الموت. أتعملون لما بعد الموت مثل ما تعملون لما قبل الموت؟ إذا سألت أحد العقلاء، وكلنا عقلاء والحمد لله، قلت له: أتؤمن بالله ورسوله؟ يقول لك: نعم. تصدق الله يعني وتصدق الرسول؟ نعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا لا تساوي جناح بعوضة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تساوي عند الله، الخالق اللي بينبئك، الوحي بينبئك عن رب العالمين، لو كانت الدنيا تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى كثيرا منه شربة. احنا مصدقين نبي يا جماعة؟ قولوا ولا لا؟ مؤمنين بكده؟ أنا أخشى ألا أصدقه ولا أكذبه. مؤمنين إن الدنيا لا تساوي جناح بعوضة؟ طب لما هذا الحزن والخوف والهلع ونكره بعض طب تصدقوا الله عندما يقول إن الله عنده أجر عظيم؟ تصدقوا الله بالجنة أعددت العبادة الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر؟ مصدقون آمنون الحمد لله. طيب أيها العاقل، تصدق الذي خلق الدنيا وخلق الآخرة اللي أمنت به بالغيب، الجنة اللي لسه ما تكونهاش، فاصبر إن وعد الله حق. تصدق الله وهو الخالق، خالق الدنيا وخالق الآخرة، هو الذي يخبرك عن الدنيا وعن الآخرة.
لماذا تصدقوا في شيء وتكذبوا في شيء؟ ألم يقل لك أن الدنيا لا تساوي جناح بعوضة؟ لماذا لا تصدقوا؟ ألم يقل لك أن الجنة نعيم مقيم أبد الآباد؟ لماذا لا تصدق؟ أنت مؤمن. من أجل ذلك يقول العلماء: ما لكم تعظمون ما حقره الله اللي هي الدنيا، وتحقرون ما عظمه الله اللي هي الجنة. هذا حلنا. نقول لك إن الدنيا والآخرة هكذا. وسألت هذا العاقل: أمنت أن الدنيا لا تساوي وأن الآخرة تساوي؟ يقول: نعم، أمنت بالله، صدقت رسول الله. ماذا ستفعل؟ لو قال لي: سوف أجتهد للآخرة كما أجتهد للدنيا، سوف أحرص على الآخرة كما أحرص على الدنيا، سوف أعطي للآخرة من الوقت ومن الجهد ومن العمل مثل ما أعطي للدنيا، ما تقولون في هذا الرجل؟ بسألكم تقولوا ايه عليه؟ قولوا عاقل؟ احمق. الدنيا بعد ما عرفت انها لا تساوي جناح بعوضه تدي لها لكل شيء؟ هذا حمد. واقول انا: يا ليتنا مثله في حمد. ده احنا ما حصلناش حتى هذا. يا ريتنا حتى نعمل للاخره زي ما بنعمل للدنيا. رغم من هذا نقول عنه احمق. والعجيب أن من عمل وأراد الآخرة وسعى لها سعيها، من عجيب الأمر أن الله يعطيه أفضل عطاء في هذه الحياة الدنيا قبل الآخرة، اسمه عاجل بشرى المؤمن. عاجل يعجل له بشرى يذيقه حلاوة الإيمان، يريح باله، يصلح حاله، يسر أمره، يبارك له في وقته وفي عمله، لا يشغل قلبه ولا همه. خلاص، من كان الله أكبر همه. همك الله، الله غايتك، رضاك والجنة، خلاص آمنت بالله. من كان الله أكبر همه جمع الله له أمره، خلاص يسر له كل حاجة. وكيلك ربنا، وليك ربنا، ولي الصالحين. وجعل غناه في إيه؟ في إيه يا إخوان؟ في المال، في المنصب. وجعل غناه في قلبه. المسألة مش الغنى مش بره، ده الغنى جوه. الغنى من الداخل. أنا قلت السعادة من داخله. جعل غناه في قلبه. وإيه كمان؟ وأتته الدنيا وهي راغبة. تأتيه الدنيا بعزة نفس، تأتيه الدنيا اللي قسم الله له. إن الله قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. وإن الله يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب حتى لو كافر، ولا يعطي الدين إلا لمن أحبه. فمن أعطاه الله الدين فقد أحبه. علامة. يا ترى أنت ربنا خلاك مسلم من أمة محمد، أعطاك الدين، بيحبك ربنا، مش المحب لمحبه مطيع، مش تشكر ربنا. خلقك دفعت له حاجة، أهلك دفعوا له حاجة، بيمدك بالنعم بعد أن خلقك من عدم، بيمدك بنعم لا تحصى، وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها. وتاخد نعم ربنا تأصيل بيها وفيها، وانت مؤمن ومصدق أنه يسمعك ويراك، أنه قريب سميع بصير، وأن الملائكة تحصي عليك أعمالك كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. لسه كمان. لماذا لا نصدق ربنا عز وجل؟
يقول ربنا عز وجل عن المؤمنين: يعطيهم ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. سعادة الدنيا والآخرة. يعني ايه ثواب الدنيا؟ الدنيا فيها قشطة، فيها عسل، فيها قطفة، فيها نتيجة حلوة. هي ايه؟ اللي بيديه ربنا في القلب. هو ده الأجر الحقيقي اللي بيأخذه المؤمن في الدنيا. عجل بصر المؤمن: اطمئنان قلب، رضا بما أعطى الله، قناعة والحمد لله، بركة، راضي على طول، راضي بما أعطاه الله، راضي يا رب. ده في هنا، ده في سرور. ولسه كمان ربنا أعد له السعادة الأبدية. كان عايش لله، جسمه ده هو بيخدم ربنا، خادم لله، ساجد راكع ذاكر. جسمك ربنا مديهولك تكسب به الجنة والمنازل، وروحك دي جسمك ده حامل له من الرحم. ربنا يصوركم في الأرحام كيف يشاء ويرسل ملك عشان ينفخ في هذه الروح الحياة. خلاص، ويولد جسم فيه روح. الجسم صالح للسير به إلى وقت الموت، لينتقل من حياة الدنيا إلى حياة البرزخ. حياة البرزخ ما بين الدنيا وما بين يوم القيامة، فيها سعادة وفيها شقاء. ربنا عز وجل يقول: المؤمن في هذا الجسد الحامل مركب، وسيلة لانتقال الروح الطيبة، تعمل لكي تقترب من الله قربات. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فجسمك معطى عشان تقترب من الله، عشان تطهر نفسك وروحك تبقى صالح لسكن الدار والجوار عند رب العالمين في جنة سقفها عرش الرحمن، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فجسمك بينقل الروح إلى هناك. تهتم بالجسد زي الكفار وتغفل عن الروح. لها غذاء ودواء، وننزل من القرآن ما هو شفاء، لأن القلوب تمرض، في قلوبهم مرض، القلوب تقسو، القلوب تصبح كالحجر أو أشد قسوة، وإن من الحجارة يعني ما يتفجر منه الأنهار. لكن دي قلوبهم قاسية والعياذ بالله، قست قلوبهم، خلاص تحجرت، ما كانش فيها حياة، لا تصلح إلا أن تكون حجر لجهنم وخذوها الناس والحجار. خلاص تمحضت هذه الروح، هذا القلب. فالسماء بوحيها برسولها الخالق دلنا على حياة القلوب وصحة القلوب وتخليصها من أمراضها، الحسد والطمع والغش وإساءة الظن، أشياء أمراض تقتل القلب وحياة القلب. استجيبوا لله ورسوله إذا دعاكم لما يحييكم، حياة القلوب. ربنا بينزل الدين هدى ورحمة، شفاء لما في الصدور، غذاء ودواء لهذا القلب. عناية معظم الخلق بهذا الحامل، بهذا البدن الذي هينتهي ويرجع إلى التراب، ويغفلون عن الحياة الحقيقية اللي هتدوم إلا من أتى الله بقلب سليم. خلي قلبك فيه الإيمان حي حتى يلقى الله، يدرك السعادة.
القلب بقدر إيمانه يذوق حلاوة الإيمان، يذوق حلاوة الإيمان. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه ما سواه، وأن يحبوا بعض، وأن يحب المرء لا يحبه إلا الله، وعرف الطريق خلاص. وأن يكره إيه؟ معاصي الكفر، أن يخزى به في النار، أخذوه يرموه النار، ويقول كلمة كفر لا يروح النار. وأن يكره أن يخزى به في النار كما يكره أن هو يعمل معصية أو يكره بالله عز وجل. إذا هناك أسباب لحياة القلوب، لسعادة الدنيا والآخرة، لضمان استمرار الحياة والسعادة في الآخرة. ما هي؟ الإيمان، تصديق الرحمن، الطاعات، القربات. تهتمون بالجسد مثل الكفار يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام زي البقر والنار مثوى لهم. هذا مبلغهم من العلم، هم صناع حياة الدنيا ومالها، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. هو ده اللي نافسهم فيه، نافسهم في جلب المال والطعام والشراب والسكن والتنزه والدنيا. هم أفضل منا في هذا، ربنا اعطاها لهم. يقول له للكافر: خذ الدنيا كلها وغور البعيد فيها، قل تمتع بكفر القليل إنك من أصحاب النار البعيد. إحنا دول اللي ننافسهم على الدنيا. إحنا نملك أسباب السعادة متاحة لنا. المجتمع المؤمن بالحب والتعاون وتعاون على البر والتقوى، بأن القلوب تتألف، ألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. الود الحب الخالص اللي بين المؤمنين، الحب. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعون يحببكم الله. الأمر قائم على حب. حياة المسلمين تقوم على الحب. حب الله يحبهم ويحبونه، حب الله ورسوله علامة الإيمان والسعادة، حب المؤمنين دين المحبة. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وإذا أحب الله عبدا نادى يا جبريل في السماء. تعرف في السماء، تشتهر في السماء. إذا أحب الله عبدا نادى يا جبريل إن الله يحب فلانا فأحبه فيحبه جبريل. وينادي جبريل يا أهل السماوات إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماوات. ثم يوضع له القبول في الأرض. بقى أنت أمامك هذه الفرصة، أمام أولادك أن الله الجليل في سماء يحبك ويذكرك باسمك لجبريل وللملائكة. والله يحبك وجبريل يحبك والملائكة تحبك وتدعو لك. هو الذي يصلي عليكم وملائكة ليخرجكم من الظلمات إلى النور. حملة العرش يسبحون بربهم ويسبحون بحمده ويستغفرون لمن في الأرض ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. يجلد لك ربنا ملائكة السماء تدعو لك، ومشهور في السماء. وعندما روحك تدخل في السماء، حديث البراء بن عازب حديث طويل، رحلة وجانس الروح عندما تخرج من الأرض وتفارق الدنيا عيد، حفلة ملائكية رائعة. أقولها لكم، انظروا شوفوا اللي منتظرنا. عندما يحتضر الإنسان لربنا يقول ملائكة هتنزل حتى إذا بلغت الحلقوم وأنتم حين، يعني أهل الدنيا، وأنتم حينئذ تنظرون إلى الميت ونحن أقرب إليه منكم بالملائكة ولكن لا تبصرون، ما تشوفوش بعينيكم. فأما إن كان من المقربين
فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. منتظرنا ده والله يا إخوان. ينزل إذا كان الإنسان المؤمن في إدبار من الدنيا وإقبال من الآخرة تنزل ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس. حديث مشهور اسمه حديث براء بن عازب رضي الله عنه. فتجلس منه مد النصر، هو يشوفها خلاص عينيه يشوفها، تاخد لحظة في الطائرة في تحت الماء، دي قدرة بقى ربنا. حتى يجيء معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، اللي هو الريحة الطيبة بتاعت الجنة. كفن من الجنة وحنوط من الجنة. من الجسد يحبلون البشر للبدن، لكن الملائكة هتتولى جنازة ثانية مع كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، حتى يجيء ملك الموت فيقول اخرجي أيتها الروح الطيبة إلى رضوان من الله ورحمة. فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء، سهل تدركش سكرات الموت، حتى لو بتعذب بالنار روح ما تدركش. حتى إذا أخذها ملك الموت، دي شغلته يقبض في ملك ينفخ الروح في الجسد، وفي ملك ينزع الروح من الجسد. الملائكة بقى حتى إذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين، ما يسيبوهاش، فيضعونها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط، فتخرج منها رائحة كأطيب ريح مسك وجد على الأرض. ويصعدون بها إلى السماء، وكلما مروا بملأ من الملائكة سألوهم لمن هذه الروح الطيبة؟ يقولون فلان ابن فلان، بأحب الأسماء التي كان يدعى بها في الدنيا. حتى إذا انتهوا إلى السماء الأولى استفتحوا، من اللي معاك؟ فلان جه خلاص عارفينه. فيفتح لها ويشيعها من كل سماء مقربوها. من اللي هيحضر الجنازة؟ من اللي هيصعد مع الجنازة إلى بارئها؟ المقربين من كل سماء. حتى إذا انتهوا إلى السماء السابعة نادى اكتبوا كتاب عبدي في عليين. وما أدراك ما عليون؟ كتاب مرقوم. القرآن كده في سورة الفجر كتاب مكتوب اللي ربنا بيقوله اهو بقى. حتى إذا انتهوا إلى السماء السابعة قال اكتبوا كتابه في عليين وأعيدوه إلى الأرض، منها خلقتهم وفيها أعيدوهم ومنها أخرجهم تارة أخرى، فتعاد روحه إلى جسده. سؤال القبر بقى، من ربك؟ يقول ربي الله. ما دينك؟ ديني الإسلام. وماذا عملت؟ علمت القرآن وعملت به. فينادى منادي أن صدق عبدي، افتحوا له بابا إلى الجنة وافرشوا له فرشا إلى الجنة. دل القرآن يقول أحياء عند ربهم يرزقون فرحين، بنص القرآن. حياة البرزخ قبل يوم القيامة. طب الآخر والعياذ بالله عكس هذا. وبعدين ربنا بيقول على عذاب القبر ده النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ليل ونهار استمرار. يعني في النار بتعذبوا في النهار. هتقول مين هم؟ أدخلوا آل فرعون، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. يعني بتعذبوا في البرزخ وهيدخلوا أشد العذاب في إيه؟ في الآخرة. يعذبهم مرتين، خسر الدنيا والآخرة. المؤمن كسب الدنيا، اشتت الدنيا، ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. تولاه الله في الدنيا والآخرة. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى. إيه البشرى بقى؟ اللي أنا قلت لكم عليها ساعة الموت. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا التزموا، خلاص كلام ربنا، عبيد ربنا. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. خلاص لسه